مركز الشباب المقدسي الأول في القدس. مركز إينار للشباب المقدسي يقدم ويعمل على توفير خدمات فريدة ومختصة لأول مرة في شؤون الشباب من المجتمع العربي في القدس. يعمل على تطوير جميع إمكانيات الشباب في مجالات مختلفة، على التنمية الشخصية والاجتماعية، مجال التعليم والأوساط الأكاديمية، التحضير للتعليم الجامعي، استشارة شخصية ومرافقة أكاديمية، ورش عمل لتطوير المهارات الرقمية، تدريبات للخريجين حسب مجالاتهم، تطوير مجال التدريب المهني، مجال التطوير المهني، المساعدة في البحث الفعال على وظيفة ملائمة، ورشات عمل حول المهارات الناعمة للاندماج في بيئة العمل، ورشات عمل في التوجيه المهني، دورات ريادة الأعمال الاجتماعية، مجال الريادة والتفاعل الاجتماعي، برامج القيادة الشابة، برامج دعم الريادة المجتمعية، برامج النساء الرياديات، فعاليات مجتمعية، مجال الثقافة، المجتمع والترفيه، مناسبات ثقافية، فعاليات ترفيهية، مساحة مفتوحة للشباب، محاضرات توعوية حول حقوق الشباب في القدس والكثير. تعالوا وكونوا جزء من المبادرة. التضامن، الإبداع.